Salam alaikum, وصلنا chapitre 25 من كونديد. غنشوفوا احداث ديال هاد الشابيتر مع لي بيرسوناج، ولكن قبل غادي نديرو واحد الغابيل، واحد التذكير الاحداث الرئيسيه ديال chapitre 24. Alors chapitre 24 nous avons vu que Candide arrive à Venise. شفنا ان كونديد وصل مع مارتن، وصلوا بجوج لفينيز في ايطاليا. هنا كونديد كان داير في فينيز، كان داير ميعاد مع كاكومبو انهم يتلاقاو من بعد ما كاكومبو غيجيب كونيغوند من بوينوزير من الارجنتين. ولكن فاش كونديد وصل لفينيز اي نو روتروف ما غيلقى ني كاكومبو ني كونيغوند. وهنا شفنا بان كونديد غادي يحزن بزاف، غيشدو الحزن وغادي يشعر بالخيبه ديال الامل كبيره. ensuite كونديد رونكونتر غيتلاقى باكيت اللي هي لونسيين سيرفونت في لو شاتو ديال لونكل دو كونديد. غيتلاقى باكيت اللي كانت خدامه في القلعه ديال الخال ديال كونديد. فخير جيروفلي مع واحد الشاب اللي هو فخير جيروفلي، واحد رجل دين جيروفلي هو كان العشيق ديال هاد باكيت. ensuite كونديد شفنا في الاخر ديال شابيتر 24 سابريت كان كيستعد ا روندر فيزيت لي زيارات à Pococurante, واحد الإيطالي، car il a entendu لأن كونديد سمع que celui-ci هاد الأخير اللي هو هاد Pococurante n'a jamais connu le chagrin، ما عمرو شعر بالحزن. يعني هنايا كونديد جا الفضول أنه يتلاقى أخيرا بشي شخص اللي كيشعر بالسعادة وما عمرو شعر بالحزن، لأن كونديد ملي خرج من لو شاتو بديك القلعة فهو كيتعرض للمآسي وكيتلاقى بالناس كيعاودوا ليه قصص حزينه ومؤلمه. لهذا في هذا الشابيتر 25 دونك غادي يكون لا فيزيت، غيتكلم على لا فيزيت الزياره اللي دارها كونديد مع مارتن لعند هاد بوكوكورونتي. Alors chapitre 25 le titre ديالو دونك فيزيت الزياره chez le seigneur Pococurante اللي هو واحد لو نوبل، واحد الرجل نبيل فينيسيان، يعني رجل غني من فينيسيا Venise, Medina, Italie. Alors les personnages de ce chapitre, comme d'habitude, donc Candide, le héros de l'histoire, le bataille de Qissa. Martin, un savant, واحد العالم اللي كيرافق كونديد بحال الخادم ديالو. Et هذاك le riche italien, داك الرجل الغني الإيطالي اللي هو Pococurante. Le lieu toujours, chapitre 24 مع chapitre 25 كيدورو في فينيز في إيطاليا. Alors, Candide et Martin arrivent au palais, sur le palais, le qasr, du noble Pococurante, âgé de 60 ans, donc l'Amar Dihad Pococurante, 60 ans. Le sénateur Pococurante est un homme riche, riche, rani, amateur d'art, يهوى الفنون. هادشي فاش غيوصل كونديد للبالي ديالو القصر ديالو الكبير غيلقاه عامر بالمآت بالاثار وهاد اللوحات الفنيه والتشكيليه. entouré de tableaux، لوحات تشكيليه محاط باللوحات التشكيليه، et de livres du luxe et de volupté inanime désir. وهاد بوكوكورونتي محاط بجميع داكشي اللي كيعمل الدواطب كما كنقولوا، اللوحات فنيه، كتب، كلشي ما خاصو خير، مي إناني ديزير ولكن ما عندوش الرغبه في هادشي كامل. selon les rumeurs، حسب les rumeurs الاشاعات، Pococurante est un homme qui n'a jamais eu de chagrin. le chagrin هو الحزن، يعني كيتقال ان هاد Pococurante ما عمر تعرض للحزن. دونك في هاد البدايه ديال هاد الشابيتر كونديد غيوصف لنا هاد بوكوكورونتي وغيوصف لنا داكشي اللي شاف عنده، وفي واحد الحوار مطول بيناتهم كونديد غيسول هاد بوكوكورونتي على هاد الشيء اللي داير به، هاد لي طابلو، هاد لي ليفغ اتسيتيرا. غيسول على الذوق ديالو في الموسيقى، في الفن، في الكتب، في الادب. Candide et Martin découvrent, alors que celui-ci s'ennuie de tout. أنه هاد Pococurante s'ennuie، يعني il s'ennuie، كيمل، جاي الملل بكلش. دي جولي في، عنده دي جولي في بنات زوينات ولكن يعني مل منهم. دي طابلو دو ماتر، دو لا غراند ميوزيك، دومير، idem pour Horace et Cicéron. دونك هاد الكتاب وهاد الموسيقيين وهاد الشعراء كاملينهم
طلعوا عليه في الراس ديالو. لي سيونس اي لو تياتر ميلتون. دونك هادو اللي بالخضر هما لي نون ديال شخصيات مهمه في عالم ديال الفن، المسرح، الادب etc. il n'apprécie pas وما كيعجبوش لي غران شيدوفر ليتيرير، هادوك المؤلفات الادبيه الكبرى ما كيعجبوش. يعني هاد بوكو كورونتي باختصار كما شفنا هنايا il s'ennuie de tout. هيا il s'ennuie de tout، جايو الملل من كلش، ما كتعجبو تقريبا حتى حاجه. Candide le croit heureux. كونديد مع ذلك يعتقد انه راه سعيد، يعتقد ان هذا بوكو كورونتي سعيد. يو دوسو دو تو، وانه متعالي على كلش، يعني حتى حاجه ما كتعمر ليه عينيه، انه ما عمر قلبه بحتى شي حاجه اخرى. مي مارتن، ولكن مارتن اللي عنده واحد النظره مختلفه للامور، اون دوت كيشك في هذا الشيء، كيشك ان هاد بوكو كورونتي سعيد. فور اي بونس كو بوكو كورونتي اي ديغوتي، كيبان كيف اعتقد ان هاد بوكو كورونتي مشمئز، يعني بحال طالع عليه في راسو كلشي الامور اللي كيمتلكها. دو توت سي بوسيسيون. دي جور اي دي سيمين سيكول، ايام واسابيع داز، يعني هنايا من بعد ما داز هاد الزياره ديال هاد بوكو كورونتي، كونديد غيدوز اسابيع وهو في فينيز في البندقيه. كاكومبو نو ريفيان با، كاكومبو ما جاش، باقي كيتسنى كونديد في كاكومبو مع كونيغوند. اي كونديد اي تري تريست، حزين بزاف لان كاكومبو ما جاش، و كونيغوند حتى هي. اي il ne s'aperçoit même pas que ni باكيت ni frère جيروفلي. شفنا في الشابيتر 24 ان كونديد عطى الفلوس لباكيت وهاد لو frère جيروفلي باش يعاونهم. ne sont venus le remercier، يعني ما ردش البال ان حتى هادو بجوج ما جاوش يشكروه. دونك في هاد الشابيتر 25 ما طويلش بزاف، فيه حدث واحد اللي هو مهم، هو هاد لا فيزيت ديال كونديد لهاد سيناتور بوكو كورونتي. وهنايا غيدير لنا كونديد غيدير لنا لا ديسكريبسيون ديال هاد لو بالي ديال القصر ديال هاد بوكو كورونتي، وغيتكلم لنا على الحوار اللي داز بيناتهم على الفن، الموسيقى، المسرح، الادب، الشعر الى اخره. وفي الاخر ديال الشابيتر غنشوفوا ان كونديد il va être très triste، غيكون حزين، parce qu'il n'a pas retrouvé كونيغوند et كاكومبو. كان كيتسناهم ان يتلاقى بهم في فينيز، ولكن للاسف ما تلاقاش بهم. هنا غيبقى لنا 5 شابيتر باش نساليو ان شاء الله كونديد. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.